السلام عليكم البنات، كي راكو دايرين؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم حتى خير باذن الله تعالى. Voilà البنات، اليوم جيتكم باش غادي ندير معكم واحد الفيديو. بغيت نجيت باش نفهمكم على le parfum اللي راه عندي en ce moment، اللي نهار اللي دخلت في الشركة مع Tea on Time، دخلت معاهم commandيت هاد le parfum، دخلت معاهم بال projet تاعي، دخلت معاهم comme un membre. راكو شايفين نهار اللي درت معاكم فيديو قلت لكم باللي راه راني دخلت مع واحد الشركة وراني نستنى في ال produit يجيني ونستنى في le parfum يجيني. Voilà، كاع في الاولين حنا كي دخلنا مع الاوائل ما جاناش le produit تمتم parce qu'il était en، كيما نقولوا، عاد كان en cours باش يجينا، فهمتوا؟ حنا من الاوائل تلقينا le parfum هو الاول. Le parfum كو شافين عليه، راكو شافين على البارفان اللي وريته لكم نهار الاول. Déjà راني دايرة عليه فيديوهات، اللي دايرة عليه في الانستغرام، دايرة في الفيسبوك تاعي، دايرة كامل حتى في اليوتيوب، في la chaîne يوتيوب تاعي راني دايرة عليه les vidéos. Voilà، قلت لكم باللي راني commandيت un parfum وجاني هو الاول قدام les packs نتاوعنا نتاع les produits. Voilà، vraiment vraiment هذا البارفان عطيته انا وقت، عطيته الوقت باش نزيد نتاكد به، نتاكد منه باللي c'est un bon parfum، فهمتوني؟ هو كيما نقولوا يعبر على نفسه، هو روحه، هذا البارفان يعبر على نفسه، فهمتوا؟ هو بروحه يخدم خدمته، فهمتوا؟ الخدمة نتاعه تخدم عليه، فهمتوا؟ Voilà، وتهضر عليه، voilà، وتشهد عليه تاني. Vraiment vraiment انا هذا البارفان عجبني بزاف. راني درت معكم la présentation نهار الاول quand je l'ai eu chez moi، درته وقلت لكم كيفاش ينحل le pack، كيفاش ينحل. عجبني بزاف، قلت لكم ها كيفاش ينحل لكم. هو يجي un pack كيما le packaging تاعه يجينا كيما تاع ال portable، الايفون، فهمتوا؟ ينحل كيما هكا، ينحل هكا الشيرات، فهمتوا؟ Le packaging تاعه شباب بزاف. شوفوا غير le pack تاعه يعطيكم الخبر، شباب بزاف. Voilà، ونحلو la bouteille هكا ونحلوها. وكيفاش تنحل الشيرات؟ تنحل هكذا، دوك نوريكم. شوفوا على ان يدل باللي راني ندير في البارفان هذا نتاع الخدمة نتاعي، فهمتوا؟ شوفوا قداش راه، شفتوا وين راه؟ Voilà، هذه تدل باللي راني ندير في البارفان وراني نجرب فيه. كل ما نديره ونخرج برا يشموا الريحة فيه، c'est-à-dire يقولوا لي هاد الريحة، زعما نغدا عند شي حد هكا يشم فيا الريحة تعجبه الريحه، فهمتوا؟ الريحة شابه، الريحة elle est douce. Donc نقول لكم كيفاش باش مخدوم، فهمتوا الشيرات؟ Voilà، parce que ما قلت لكمش باش مخدوم، ما قلت لكمش حتى اللي قعد عندي وراني في 2 mois الشيرات، راني في 2 mois ملي راني نخدم مع هاد الشركه. راكم شافين من ال mois de mars شيرات، فهمتوا؟ La fin mars، c'est la fin mars بديت معاهم، فهمتوا؟ Début avril بديت معاهم. Voilà، شوفوا وين راه، شفتوا وين راه؟ بالعربية راني ندير les parfums كاع تاوعي خليتهم de côté وراني ندير منه، فهمتوا؟ Parce que vraiment vraiment c'est un bon parfum، il est frais، il est douce، عنده واحد la tendresse شابه كي ديريه. سبحان الله، عنده كيما شغل حنين، بارفان حنين يعطيك واحد الحنيه، فهمتوني؟ Voilà، il est frais aussi، زعما شباب بزاف، عجبني، franchement عجبني. وراكم تشوفوا la bouteille فيها 70 مليلتر شيرات، فيها 70 مليلتر. Voilà، ها هنايا marquée، voilà وراها دوك نشوفوا. Voilà، هذه لا فيها 70 مليلتر الشيرات، راكم تشوفوا. Voilà، هذا البارفان شوفوا كي شباب، شوفوا القرعة تاعه كي دايرة، le packaging تاعه ديريه même تحطيه هكا زواق في la coiffeuse تاعك ما تحشمكش، شابه بزاف، ما عندنا ما نقولوا فيها. انا ما هضرتش عليه بزاف حتى اللي قعد عندي وجربته، فهمتوا؟ جربته. Voilà، شا غادي نقول لكم باش مخدوم. هو مخدوم بواحد la vanille douce، مخدوم بواحد ال muguet، واحد الورد يقولوا له le muguet، voilà، مخدوم بواحد la fleur d'oranger. ونقول لكم حاجة الشيرات، نقول لكم حاجه، il est naturel، il est vegan، c'est un produit، il est vegan، il est pas comme les autres parfums، فهمتوني؟ ما غاديش نقولوا ندير باش نديروا هذا، mais انا نقول لكم باللي le parfum تاعنا il est haut de gamme، ما عندنا ما نهضروا فيه. بارفان شباب بمعنى الكلمه، اللي تديه ما غاديش تستغنى عليه من نوعك، كل ما يكملها تعاود تشري واحد اخر. Moi je vous assure، d'accord؟ Voilà، parce que انا راه عندي وراني مجرباته، راني مجرباته. هذا درك راه عندي، راني جربته وديته ودرته وراني نديره. Il est très très beau، même il convient، حتى il convient حتى البنات اللي يكون عندهم l'asthme ولا تكون عندهم une maladie، une allergie، تكون عندك زعما même les bébés، تكون عندك un bébé تقدري ديري بيه منه لل bébé تاعك، même انتي عندك une allergie تقدري ديري بيه. C'est un parfum végan، ما فيه حتى حاجه، naturel، يتميز بالطبيعة نتاعه، parce que حنايا tous les produits اللي نخدمو به ما جاي من نباتات، ما عندوش حاجة زعما كيميائيه، فهمتوني الشيرات؟ Voilà. مخدوم تاني ب la vanille كيما قلت لكم، la vanille هذيك ال douce، la vanille douce. ما عندي ما نقول لكم فيه، il est très très beau. انا خليته عندي وجربته وراني في 2 mois ندير فيه البنات، راني في 2 mois، je suis très très contente على هاد le parfum. وهذا ان شاء الله غادي ينجح لنا، غادي toutes les parfums اللي عندنا غادي ينجحوا. علاه؟ Parce que c'est des parfums doux، c'est des parfums. كاين اللي عندنا تاني بارفان، دوك من بعد راني دوك راه جايني بارفان واحد اخر، غادي تاني كي يجيني غادي نهضر عليه تاني الشيرات، فهمتوني؟ Voilà، غادي نهضر عليه ونعطيكم تاني l'avis ليه، parce que هذا خليته عندي كيما قلت لكم، راني في 2 mois خدامه مع هاد الشركة وخليته عندي exprès، ما هضرتش عليه بزاف، قلت باش ندي من عنده تاني وهو تاني نعطيه وقته، فهمتوا؟ باش يخدم خدمته. Voilà، الحمد لله، الحمد لله، c'est un parfum. اش غادي نقول لكم؟ Y a rien à dire في هاد le parfum، parfum végan كيما قلت لكم، naturel، même كي ديري تحسي بواحد la tendresse، واحد الحنيه، تحسي روحك fraîche، تحسي روحك عندك واحد الاحساس، سبحان الله. كي نديره، même كي نديره هكا، quand tu prends une douche وديريه وتحسي واحد الارتخاء عندك، هكا واحد الاسترخاء عندك شباب، تحسي روحك خفيفه. C'est pas comme les autres parfums شوية صعاب، non non، هذا il est très très beau. واللي تشريه وكاع اللي شريته وكاع اللي داته تشكر فيه، c'est un bon parfum. والحمد لله، الحمد لله، الشركة تاعنا دارت لنا un bon parfum. Voilà، وهو il convient قلت لكم حتى les gens qui sont malades، كيما نقولوا اللي عندهم l'asthme، اللي عندهم la diabète، اللي عندهم حتى les gens cancéreux، les gens asthmatiques، كيما قلت لكم اللي عندهم هذيك الضيقه، اللي تجيهم الضيقه، تنجمي ديري منها حبيبتي، فهمتي؟ اللي عندهم تاني des allergies، حتى لوليداتهم الصغار، حتى هي تاني ولا هو تاني، فهمتوني؟ Voilà، c'est un bon parfum شباب بزاف، ما عندي ما نقول لكم فيه، y a rien à dire. مخدوم بال il est enrobé aussi بواحد le jasmin، فهمتوني؟ عنده مخدوم بالياسمين، ريحته سبحان الله فيها la fleur. شوفي ريحته كي ديريها تحسي روحك tu es dans un jardin، هكا dans un jardin plein de fleurs، plein des arbres، يمدوا لك واحد la fraîcheur، فهمتوني؟ Voilà، هذا هو البارفان اللي كيما نقولوا سبحان الله، بارفان شباب شباب. هو يتكلم على روحه، هو يعطي. شوفوا كاع اللي نهضر عليه وما نعطيش حقه. Franchement انا خليته عندي 2 mois، درت منه وعاودت ودرت منه. شوفوا la preuve، شوفوا وين راه واصل. La preuve باللي شهاده، شهادة زعما لله. هذه امانه زعما، اش غادي نقول لكم، امانه لله، c'est un bon parfum. Laboratoire ما غلطتش كي دارت هذا البارفان، الحمد لله. بدا زعما le produit تاعنا، بدا nos produits كاملين بداو يبانو، الحمد لله. Voilà، ما عندي ما غادي نقول لكم على هذا ال parfum. ال parfum شباب بزاف، واللي ت commander ه راني درت لكم le lien، راه عندي في دوك نديره ثاني هنا في هذا الفيديو. راني دايرة le lien تاعي تاع la boutique تاعي، راها في les deux vidéos اللي درتهم هادو الاخرين، فهمتوا الشيرات؟ Voilà، وراه في الفيسبوك تاني وراه في الانستغرام، فهمتوا الشيرات؟ Voilà، ما عندي ما نقول لكم. C'est franchement c'est fabuleux، c'est une bombe هذا البارفان. علاش داروه لنا؟ Parce que même الناس اللي تكون مرضى، عندك les bébés، des allergies، زعما سبحان الله، c'est un vegan. كي نقول لكم c'est haut de gamme aussi، nos parfums c'est haut de gamme، فهمتوني؟ Voilà الشيرات، وال bouchon تاعه شوفوا كيفاش يتبلع، شتو؟ شوفوا، شتو كيتبلع. عندي واحد ال rouge à lèvres aussi، شوفوا يتبلع كيما هاد ال bouchon تاع le parfum، فهمتوا؟ Voilà، alors que هاد ال bouchon تاع le parfum يتبلع هكا، شتو؟ شوفوا، شتو البنات؟ Il est très très beau، ما عندي ما نقول فيه. على بالكم بلي راكم تشوفوا فيه نتوما par la vidéo، ماشي كيما تشوفوه هكا قدامكم، فهمتوا البنات؟ Voilà، حبيت ن partager معكم هذه الملاحظة نتاع le parfum، و y a rien à dire في les produits تاعنا البنات، ça se voit sur mon visage، فهمتوا؟ Voilà البنات، هذه هي. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي درته معكم اليوم، لخاطرش فيديو بغيت ن partager معكم nos produits، وحتى تاني خاطش كاين ناس بزاف جاوني في هذا قالوا لي: فاتو، est-ce que يخدموا en ce moment مع الجزائر؟ لا، ما نخدموش مع الجزائر الشيرات. شوفوا يتبلع كيما هكا. انا ديت هاد la marque، وخطره الجاية غادي تاني تجيني ماركة واحدة اخرى ن partager ها معكم. غادي كاع les parfums غادي نسيهم، غادي كاع نجيبهم وغادي نسيهم الشيرات، malgré عندنا يعطونا في le pack، كي يجيك le pack تاع ال produit تاعك يعطوك des échantillons تاع كاع les parfums. رانا كاع سيناهم. شوفوا الشيرات، يعطونا les quatre parfums des échantillons زيادة مع le pack تاعك تاع les produits، فهمتي؟ باش تسييهم كامل وتدي نظره عليهم d'abord وتجربيهم، عادة تولي تهضري عليهم، فهمتوا الشيرات؟ هذا هو قصدي. Voilà، يعطونا في le pack، يعطونا les échantillons، فهمتوا؟ Voilà، باش نسيوهم و en même temps نهضروا عليهم عند الناس، فهمتوا البنات؟ Voilà خواتاتي، درت معكم هذا الفيديو باش نعطيكم، نزيد encore نمد لكم ونزيد نعرفكم على les produits تاعنا، فهمتوا الشيرات؟ Voilà خواتاتي، ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo هادي. و encore قلت لكم، جاوني قالوا لي: est-ce que راكو تخدموا مع الجزائر؟ لا، حاليا ماناش نخدموا مع الجزائر، ماناش نخدموا مع المغرب، ماناش نخدموا مع تونس حاليا. بصح سمعت باللي le Maroc bientôt غادي يحلوا معاه، فهمتوا؟ غادي نحلوا مع le Maroc، نولوا نخدموا حتى تاني الناس اللي باغيين يخدموا معنا تاني في الشركه، تاني كاين le Maroc، تاني في الايام المقبلة غادي يحلوا مع ال Maroc. Voilà، غادي كاع نحلوا مع الجزائر تانيك، وغادي نحلوا تاني مع تونس ان شاء الله باذن الله تعالى. Voilà البنات، وجاتني تاني وحده قالت لي: إيه comment باش نشرو؟ اختي، لا ساكنة نتيا في الجزائر، راني déjà قلتها، اذا نتوما ساكنين في l'Algérie تنجموا تتصلوا مع واحد منا ولا وحده les amis تاعكم en fait ولا la famille تاعكم plutôt، وهما ي commander علينا، يدخلوا في les boutiques. تدخلي par exemple la boutique تاعي، راني حاطه le lien تاعه، يدخل ولا تدخل في la boutique تاعي ت commander avec sa carte bancaire، وانتيا من بعد تحاسبي انت وياها. Voilà، باش نبيعو هكذا directement l'Algérie، non، ما نقدوش. Voilà، ما نجموش. قلت لكم حاليا ما راناش عندنا accès l'Algérie، كيما نقولوا les pays maghrébins مازال ما عندناش accès معاهم. في الايام المقبلة ان شاء الله غادي نولوا نخدموا معاهم. Voilà الشيرات، نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو هذه، وديروا ال j'aime باش كيما نقولوا يطلع لنا الفيديو شوية باش يشوفوه الناس، يشوفوا، يدوا نظره على les produits تاعنا. والحمد لله ال produit هو اللي غادي يهضر على روحه، فهمتوا؟ Voilà، ال produit هو اللي يخدم روحه، mais احنا رانا هنا باش نزيدو نعلو فيه ونعلو في الشركة تاعنا ونروحوا بعيد معاها ان شاء الله باذن الله تعالى. Voilà، نقول لكم السلام عليكم وحتى الملتقى ان شاء الله باذن الله تعالى وبركاته. وراكم هنا في القلب خواتاتي. يلا السلام عليكم خواتاتي.